كيف تختارين الزوج المناسب؟ قانون السكن هو الأهم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نتحدث في هذه الحلقة عن كيفية اختيار الزوج المناسب، وأقصد هنا الفتاة، كيف تختار الزوج المناسب لها، شريك حياتها في المستقبل إن شاء الله. الفتاة منذ سن 16 ينبغي أن تتهيأ للحياة القادمة التي ستقبل عليها، وذلك يعني بجانب التعليم الأكاديمي ينبغي أن تتعلم أمرين في غاية الأهمية، وذلك تمهيدا لاختيار الزوج المناسب. الأمر الأول هو قانون السكن، وأعني به قوله تعالى لتسكنوا إليها، فإن ذلك يتطلب دراسات نفسية واجتماعية لبيان مكانة هذا السكن في الحياة الزوجية وضرورته لها. وهو من ناحية بيان مفهوم السكن وتعليمه للمرأة، من ناحية له أثره في صقل ملكات الفكر لدى المرأة، ومن ناحية أخرى له أثر أيضا في التقارب الفكري والوجداني بين الزوجين. الأمر الثاني هو مفهوم المسؤولية والرعاية الوارد في قوله صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، وذكر في الحديث والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. الرعاية هنا متعددة الجوانب، فهي لها جانب اقتصادي في كيفية تدبير شؤون المنزل ودخل الزوج أو راتبه، فليس الأمر يعني ارتجاليا أو عشوائيا هكذا، ولكن يعني هذا الاقتصاد أو التدبير له أسس ومبادئ. وكذلك هناك الجانب الصحي والجانب الاجتماعي، بل إن المرأة مسؤولة عن تهيئة الطفل، يعني هي مسؤولة أيضا، التعليم ده مسؤول إن هي يهيئها للأمومة، لأنها بعد ذلك ستعنى بعقل صغيرها وبخلقه، وهي ستكون القدوة، هو سيمتص منها كل السلوكيات وكل الأخلاق، هي التي أمامه طيلة الوقت، فينبغي أيضا أن تتهيأ للأمومة. ولكن ذلك ليس مقتصرا فقط على الإناث دون الذكور. الذكور ينبغي عليهم في مثل هذا السن 16 17 أن يتعلموا قانون القوامة أو مفهوم القوامة، المفهوم الصحيح للقوامة المذكورة في القرآن، ومفهوم رعايته للأسرة ومسؤوليته عنها وعن تربية الأبناء. نأتي إذن لحق اختيار الزوج. هل للمرأة حق أن تختار زوجها؟ نعم، في الإسلام لها حق أن تختار زوجها، واقرأ قوله صلى الله عليه وسلم لا تنكح الأيم حتى تستأمر ولا تنكح البكر حتى تستأذن، فقالوا يا رسول الله وكيف إذنها؟ قال أن تسكت. لا تنكح الأيم، الأيم عموما هو الأعزب، رجلا كان أو امرأة، الذي أو التي لا زوج له، رجل كان أو امرأة، سواء كان تزوج من قبل أو لم يتزوج. الأيم رجل أو امرأة لا زوج له، ولكن يقصد به في الحديث هو النبي صلى الله عليه وسلم خص بالذكر المرأة الثيب، لأنه خص البكر بالذكر فيما بعد. لا تنكح البكر حتى تستأذن، لا تنكح البكر حتى تستأذن، فهذا نهي صريح من النبي صلى الله عليه وسلم عن إنكاح البكر إلا إذا استؤذنت. نأتي هنا لأهم الأسس التي ينبغي أن تؤخذ في الاعتبار عند اختيار الزوج. سنتكلم عن أهمها. رقم 1، أول أساس من الأسس اختيار صاحب الدين والخلق الحسن، وذلك في قوله صلى الله عليه وسلم إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه وإلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
وهذا الحديث هو الأصل في هذا الموضوع، ليس الحسب ولا المال ولا غير ذلك. ولذلك نرى أن النبي صلى الله عليه وسلم زوج السيدة فاطمة من علي رضي الله عنه رغم فقره. فينبغي على المرأة أن تختار صاحب الدين والخلق. وهنا يعني أريد أن أنبه إلى نقطة مهمة جدا، وهي أن صاحب الدين والخلق لا يقصد به العبادات، العبادات فيما بينه وبين ربه من صلاة وصيام، هذا أمر مفروغ منه وهو مطلوب. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتم الرجل يعتاد المساجد فاشهدوا له بالإيمان، مطلوب. ولكن الأهم هو جانب الخلق والدين في المعاملات، وأقصد به العلاقة بين الإنسان وأخيه الإنسان، العلاقة بين الناس. هذا الجانب هو ما يبنى عليه نجاح العلاقة الزوجية. فينبغي أن يتخلق بالرفق واللين، ويعني حسن الخلق بصفة عامة، والحلم والأناة وغير ذلك من أخلاق الإسلام وأخلاق النبي صلى الله عليه وسلم. يقول صلى الله عليه وسلم: اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت. فالخلق القويم يعني هو ما تتمنى كل فتاة أن تجده في زوجها. صاحب الخلق لن تخشى الزوجة على نفسها منه. يقول صلى الله عليه وسلم: ما أكرمهن إلا كريم، وما أهانهن إلا لئيم. ألا ترى معي أن جل هذه الأحاديث تدور حول الأخلاق الكريمة والخلق الحسن؟ اقرأ كذلك قوله صلى الله عليه وسلم: لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. الفرق في الحديث هنا يقصد به البغض. يقصد النبي صلى الله عليه وسلم أن الرجل ينهى الرجل عن أن يبغض المرأة زوجته بالكلية، يعني يبغضها كاملا. يعني كما يقال في الأثر: لا يوجد صاحب بدون عيب، فإن أراد الشخص صاحبا بريئا من العيب يبقى بلا صاحب. ينبغي أن نضع في الاعتبار أننا بشر، وأن البشر ليسوا منزهين عن الخطأ، والكمال لله وحده ثم لنبيه صلى الله عليه وسلم. ويمكن أن يؤخذ من هذا الحديث الشريف ضرورة إجراء توازن بين الصفات الحميدة والصفات الذميمة. يعني لو أتى شخص يتقدم لفتاة فتجلس معه، يتقدم لخطبتها وتجلس معه مرة واثنين وثلاثة، لتستشف من خلال هذه الجلسات أخلاقه، فتوازن. يعني ليس هناك إنسان معصوم من الخطأ، فتوازن بين الصفات الحميدة والصفات الذميمة. فإن رأت أن الصفات الحميدة تربو على صفاته الذميمة، فذلك هو أساس جيد لبناء علاقة ناجحة بإذن الله. ثاني أساس من الأسس التي يبنى عليه اختيار الزوج هو اختيار الزوج حسن العشرة. النبي صلى الله عليه وسلم حين أتته فاطمة بنت قيس رضي الله عنها تخبره أو تسأله وتستشيره أن اثنين من الصحابة تقدما لخطبتها، فالنبي صلى الله عليه وسلم قال لها: أما أبا جهل فلا يضع عصاه عن عاتقه، وأما معاوية فصعلوك لا مال له، أنكحي أسامة بن زيد. أما أبو جهم فلا يضع عصاه عن عاتقه. هنا كناية عن كثرة ضربه للنساء، وغليظ طبعه حاد وفيه غلظة ويضرب النساء ضربا كثيرا. صعلوك لا مال له فقير. فالنبي صلى الله عليه وسلم نبهها ونصحها بأن تنكح أسامة ابن زيد. فيستدل من الحديث أنه نصحها كما قلنا، لم ينصحها بالزواج من أبو جهم لغلظته ولا من معاوية لأنه لا يملك مالا. الأساس الثالث هو اختيار الزوج القادر على الكسب والإنفاق على الزوجة وتوفير حياة كريمة. في الحديث السابق لم يقر النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة على الزواج من معاوية لأنه كان لا مال له، لكن يقول الله تعالى: إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. فهنا الآية جاءت للدلالة على أن الفقر ليس من الأمور البغيضة التي ينبغي أن يمتنع عنها أو لا تقبل المرأة على التزوج من إنسان فقير. لا، ليس الأمر هكذا. هنا في الآية وعد بالغنى للمتزوجين الذين يطلبون رضا الله بالزواج. يقول صلى الله عليه وسلم: 3 حق على الله عونه، وذكر منهم الناكح يريد العفاف.
فهنا النية، نية العفاف، نية العصمة من المعاصي، نية طلب رضا المولى جل وعلا. الرابع، الأساس الرابع سلامة الزوج من العيوب، وهذا يعني أن الزوجة ينبغي لها أن تختار من يكون سليما من العيوب والأمراض التي يصعب معها الحياة، يعني زي كمثل الأمراض الجنسية التي تصيب الرجال، أو الأمراض العامة المزمنة كالبرص والجنون وما إلى ذلك. وقد روي أن امرأة ثابت بن قيس أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، ما أعتب عليه، على ثابت بن قيس، في خلق ولا دين، ولكني أكره الكفر في الإسلام، إشارة إلى دمامته. ويقصد بقولها الكفر في الإسلام المعاملة السيئة للزوج، هي لا تريد أن تعامل زوجها معاملة سيئة، وفي نفس الوقت هي تبغضه لدمامته. فالنبي صلى الله عليه وسلم لم يعنفها ولم يلومها، وإنما راعى مشاعرها ووجدانها وأقرها على ذلك حينما عرض عليها أن ترد عليه حديقته ثم يطلقها. وهناك من العيوب ما هو معنوي كالبخل والشح، وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك في قوله صلى الله عليه وسلم: وأي دواء أدوأ من البخل؟ البخل هو المنع من مال نفسه، وكذلك الشح. يعني هناك من فرق بينهم، وهناك من قال أن المعنى واحد، ولكن الشح يقول أيضا النبي صلى الله عليه وسلم: واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم، حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. الشح هنا هو الإفراط في الحرص على الشيء أو الطمع فيما عند الغير. الأساس السادس هو اختيار الزوج ذي الحسب الشريف الطيب، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: تخيروا لنطفكم وانكحوا الأكفاء وأنكحوا إليهم. فلا بد أن نتحرى النسب الطيب، لأن الناس معادن، ويمكن أن يعرف ذلك من خلال يعني المواقف التي يكون فيها عصبية أو في وقت الضيق وهكذا، يعرف منه معدنه الأصيل الطيب، ردة فعله. تلك كانت هي أهم الأمور التي ينبغي أن تؤخذ في الاعتبار عند اختيار الزوج المناسب. وفي نهاية الحلقة ندعو بدعاء النبي صلى الله عليه وسلم: سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.